يعني سهرت؟ سهرت. لوين بقيت؟ لل9:10 بالليل. اكتب واشقق، اشقق واكتب، اكتب واشقق، اشقق واكتب. شلون كذاب؟ ليش مو؟ انت مو تقول انا اعرف اكتب؟ إي مو انا اشققها ما اعرف اكتبها. اي. وانا بالمدرسة وصلت لي قرايه، الكتابة ما وصلت لي. لا شلون كتبت لها رسالة؟ بالكمبيوتر. ما شاء الله. واستسمع القصيد. حلوة مو حلوة؟ تطيح الحصان. خب الغزل وهذا يخابطها. اسمع اسمع، بس ما كملت، انت كملت. عفيت. يا عيني. رحميني. هلا. هاي. اي رحميني نمت انخمدت. جا باقي خبر لي الكل انا شنو؟ انا علم البنية لا حتى صحتي امشي عنها. شنو انخمدت؟ خمدتهم وانا ما اعرف اسرع، انا يوميا انام بال6 مو بقيت ل8 خلف الله عليك. زين ليالي شو اقولها؟ هسه ختولي لا تقول. زين شوفها. زين كمل انت كمل. قولها بس لا تقولها انت. لا ما قلت. لا تقولها انا قلت لها. لا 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 ما قولها رحميني بمحبتك صرت والهان. الله رحميني بمحبتي صرت شنو؟ فزقان. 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 اي يعني سهل.